السلام عليكم، أنا في مدينة تيارت، أنا في حي 160 سكن، حي سيتي بوعلي. هاكم تشوفيه en face بلي خلدون. هادو صحاب الحي خاصهم ملعب هنايا، الله يبارك. تشوف العلماوات مزوقين الحالة، الناس فرحانة تشوفيها. حنا نديروا السلطات تاع مدينة تيارت شوفوا لهم ملعب هنا باش يعاونوهم. هاكم تشوفوا هنايا خاصهم ملعب هنا، ودوك يهضروا صحاب الحي، دوك صحاب الحي هم اللي يهضروا. ها صحاب الحي بيتكلموا ان شاء الله بربي. يتقدم خويا. بسم الله الرحمن الرحيم. اسكتوا، اسكت. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أما بعد، شكركم على الحضور تاعكم هنا. ملعب هنا يخصنا للأطفال. ما عندناش وين نلعبوا، راك تشوفوهم وين راهم يلعبوا. حي سيتي شعيب 160 سكن. حي سيتي 160 logements، سيتي بوعلي. 160 logements سيتي بوعلي. ما عندش وين نلعبوا، راك تشوف ال terrain وين رانا نلعب، لا غالب. ال terrain هاي قدامنا وما عندناش وين نلعبوا، راك تشوف فيهم راهم يلعبوا في الطريق، لا غالب ما عندنا وين نلعبوا. حنا ان شاء الله تكون الشبيبة والشبيبه راه يضيع خويا. حنا كنا قاعدين في عام ربح نلعبوا خارطة، وصلنا الشبيبة واحد كبير دوخه واحد داير منا، قلنا لهم ما تلعبوش بلوطه ياك ما عندناش وين نلعبوا، ما عندناش ستاد. ماذا به هذا شد الوالي جديد والشاف دايرة ويجي يزوروا ذي خارطة مناسينو، ما كان ضوء، ما كان ماء، ما كان ستاد، ما كان دراري وين نلعبوا. يقول لك نحوسوا على نخضوا على المخدرات وهما ما عندناش حتى ستاد. حنا نطالبوا بستاد، ما نطالبوا على سكاني وصوالح، نطالبوا على ستاد. الشبيبة هادو صغار، صور هادو صغار، وين راكم تلعبوا؟ وين راكم تلعبوا؟ هادو تلعبوا في الكودرو. ان شاء الله تكون هذه رسالة توصل للسلطات باش يشوفوا يعني وضعية تاع هذا الحي تاع 160 سكن، ها من المحرومين يعني في الملعب الجواري، خاصهم ملعب جواري. الله ربي هنا راكم تشوفوا مزينين بالعلماوات يعني. ها. انا محكوم في تاع حي بوعلي بني خلدون. نطلب من السيد رئيس بالي ولاية تيارت الحق لنا اقرب وقت. السلام عليكم. هذه رسالة ان شاء الله بربي يعني توصل لهذا صحابي. هاي السلام عليكم. وين رانا نلعبوا؟ ديروا لنا sport. ان شاء الله بربي. هاكم تشوف صحاب الحي ها مزين الحي بالعلماوات، ها يبغوا بلادهم، يبغوا الوطن تاعهم. ها وين ان شاء الله تكون سلطات يدخلوا هنايا يشوفوا الوضعية تاع الحي هذه ان شاء الله بربي. هاكم تشوفوا فيهم. امين. ان شاء الله.